رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم. إن الله اصطفى آدم وآل إبراهيم. फिर से पढ़ें, जबर को लंबा नहीं खींचे. وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. وليس الذكر كالأنثى. وإني سميتها مريم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها
وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب زكريا المحراب كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة من لدنك قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب وهو قائم يصلي في المحراب أن الله أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله بكلمة من الله फिर से
بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا आयतुक नहीं है, आयतुक, या पे सिर्फ जबर है। फिर से पढ़ें क़ाल واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وسبح بالعشي والإبكار بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين يا مريم اقنتي لربك يا مريم اقنتي لربك يا مريم اقنتي لربك واسجدي لربك واسجدي واسجدي
واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته